السلام عليكم. مرحبا بكم في دراسة من دروس سيدني اكاديمي. اليوم غنشوفوا لا دوزيام فيديو في الالكترونيك بالضبط سيغ الاردوينو. كنت قلت لكم ديجا بلي غنشوفوا اليوم الانستالاسيون تيليشارجمون ديال اللوجيسيال اردوينو، مي قلت زعما سي ميو نخدموا البروغراماسيون شويه تيوري في لا بروغراماسيون ديال الاردوينو باش تجينا الانستالاسيون تيليشارجمون باش من تما نبداو نخدموا لي كود. بون pour programmation de la carte Arduino قلنا ديجا بلي كتبروغراما الاردوينو بواحد لونغاج اردوينو واخده لي باز ديالها من سي و سي بلس بلس. الوغ لي فاريابل اللي كاينين في سي و سي بلس هما لي ميم اللي غيكونوا في اردوينو. دونك لي ديفيرون فاريابل كاينه شار بور لو كاركتير لا تاي ديالو ان اوكتي، كاينه انت بور لو نومبر اونتيي لا تاي ديالو 2 اوكتي، كاينه لونغ pour les nombres entiers aussi, mais la taille dialo c'est 4 octets, donc long pour les nombres الكبار, pour les nombres entiers الكبار. عندنا float pour les nombres décimales, la taille dialo 2 octets, وعندنا double pour les nombres aussi décimales, mais la taille dialo 4 octets. Aussi double pour les valeurs ou pour les nombres décimales الكبار. كيف قلنا باللي الاردوينو عندها des entrées ou des sorties. Alors, les constantes output, ça veut dire sortie, et input qui tient لنا entrée. Donc, Arduino خاصنا نعرفو كل انترفال دو فولتاج ديالها من 0 فولت حتى ل 5 فولت. alors ما كديباسيش هاد الانترفال هذا. donc pour les entrées و les sorties سواء كتخرج ولا تدخل ما بين 0 حتى ل 5 فولت. donc pour les sorties les entrées يعني الا كنا غنخرجوا 5 فولت راك نقولوا له هاي يعني هاي ولا ترو. الا كنا غادي نخرجوا شي سورتي فيها 5 فولت نقولوا هاي اور ترو. الا كنا غنخرجوا شي سورتي 0 فولت يعني مثلا شي ليد غنخليوها طافيه راك نقولوا ليها لاو ولا كنقولوا ليها فولز، يعني لا ميم شوز سواء قلنا لاو سواء قلنا فولز. بور لا ستركتور دو كونترول يعني لونغاج اردوينو بطبيعه الحال بحال اي لونغاج كتحتاج كتحتاج لواحد دي كونديسيون، كتحتاج دي شوا، كتحتاج دي بوكل. Donc pour le choix on utilise if else, if si else sinon. donc si sinon كنستخدمو عاوتاني switch و case donc la même chose بحال if و else. pour les boucles on utilise for و while يعني for و while ce sont des boucles. لونغاج اردوينو الا ما كانوش واحد دو فونكسيون ما كيكونش كود كامل. alors هاد لي دو فونكسيون ما void setup void loop. setup c'est une fonction d'initialisation هي اللي كنينيسياليزيو فيها كنقولوا كوم كوا هذا سورتي بين 3 اونطري مثلا كنبداو نديكلاريو هذا سورتي هذا اونطري. اي void loop ولا لوب c'est une fonction d'exécution يعني واحد داله التنفيذ يعني كنديروا فيها لي كونديسيون كنديروا فيها لي شوا كنديروا فيها لي بوكل هي فين كنديروا لي كونديسيون ديالنا. الوغ قبل ما نشرح شنو هما الفويد لوب ونقول شنو كيدار في الفويد لوب والفويد سيت اب نشرحوا شنو هما الفرق بين لي زونطري لي سورتي نيميريك و ديجيتال ونشرحوا الفرق ما بين لي زونطري انالوجيك. الاردوينو قلنا فيها 13 بين اونطري سورتي نيميريك وفيهم دي بين بي دبليو ام. قبل ما نشرحوا بعدا شنو هما نيميريك و بي دبليو ام خاصنا نعرفوا بلي لا طاي ديال هاد لي بين هاد 13 بين لا طاي ديالهم هي 8 بيت. الوغ 8 بيت هي 2 أس 8 ناقص 1 اللي هي 256 ناقص 1 هي 255. دونك الماكسيموم ديال هاد لي بين هذا هو 255 والمينيموم هو 0. قلنا اوسي عندهم واحد 6 بين سو سون دي زونطري انالوجيك لا طاي ديالهم هما 10 بيت يعني 2 لا بويسونس 10 موان 1 اللي هي 1024 ناقص 1 اللي هي 1023. باش نفهموا شنو هما سورتي اونطري نيميريك بي دبليو ام اونطري انالوجيك نفترضوا عندنا واحد الموتور. هاد الموتور بغينا نخدموه يعني بغينا نخدموه بدين فاسون نيميريك يعني بغينا نخدموه نيميريك اولا ديجيتال سي لا ميم شوز. نقدروا نقولوا حتى توتوريان يعني سوا نيميريك سوا ديجيتال سوا توتوريان كلهم صحاح. الا بغيت نخدمو بفاسون ديجيتال ولا نيميريك عندي دو شوا. يا داك الموتور غادي يخدم يعني غيخدم بالماكسيموم ديال الفيتاس ديالو هكا غادي يخرج لي 5 فولت حيت قلنا الاردوينو ما كتفوت 5 فولت يعني غنخرج لي الماكسيموم ديال الاردوينو اللي هي 5 فولت. دونك الموتور غادي يدور بالماكسيموم ديال لا فيتاس ديالو. الا كان كيدور ب 100 شوط بار مينيت غادي يدور ب 100 شوط بار مينيت. الوغ 5 فولت في النومبر بينير هي 255 حيت الاردوينو ما كتعرفش شنو هي 5 فولت شنو هي 3 فولت كتعرف لي نومبر بينير دونك غنخرج ليها 255. الا بغيت هاد الموتور يسكت يعني ما يخدمش يبقى طافي
كنخرج لي 0 فولت عفوا، و 0 فولت في البينير هي 0. ولكن سيبوزو انا هاد الموتور بغيت نبدا نفاري فيه، بغيت نبدا نفاري في لا فيتاس ديالو. مثلا كيف قلنا كيدور 100 توغ باغ مينيت، يبدا يدور لينا، انا افترضنا هاد لو شيفر هذا، يبدا يدور ليا مثلا 20 توغ باغ مينيت، يبدا يدور ليا 30 توغ باغ مينيت، ونبقاو نفاريو في لا فيتاس ديالو. كنستخدموا لي سورتي انالوجيك، سورتي انالوجيك حيت قلنا موتور سورتي، دونك خصنا سورتي انالوجيك. الا لاحظنا في الاردوينو شنو عندنا اونطري اي سورتي نيميريك، عندنا لي زونطري و لي سورتي نيميريك، وعندنا اونطري انالوجيك، ولكن ما عندناش لي سورتي انالوجيك. الوغ لي بي دبليو في ام هما اللي كيلعبوا لي لو رول ديال سورتي انالوجيك. باش نعرفوا لي بي دبليو في ام قلنا هما راه ديجا كاينين في دوك لي 13 بين، يعني كاينين في دوك 13 بين. وباش نعرفوهم بالضبط اين وحدين كنخدموا بي دبليو في ام، هما هادوك لي بي اللي قدام الارقام ديالهم دي تيغي. باغ اكزومبل كاينه 3 كاينه 5 كاينه 6 كاينه 9، لاحظتوا في الصوره غتبان لكم قدامهم دي تيغي. الوغ هادوك لي بين كيعطيوني لا بوسيبيليتي ولا سورتي انالوجيك ولا البي دبليو في ام كيعطيوني لا بوسيبيليتي ديال نفاري لا سورتي كيفاش بغيت نخرجها. يعني مثلا نتحكم في لا فيتاس ديال الموتور، ولا نتحكم في ليكليراج ديال ليد الا كانت سورتي ليد. قلنا توجور لا بلاج ديال الاردوينو من 0 ل 5 فولت، دونك 0 فولت 5 فولت. دونك 0 كيف قلنا في البينير هي كوريسبون ا 0، 5 فولت كوريسبون 255. سيبوزون مثلا كيف قلنا هاد الموتور هذا كيدور 100 تور باغ مينيت، انا بغيت مثلا ندورو النص ديال دوك عدد الدورات والنص ديال لا فيتاس ديالو اللي هي ان دومي. ان دومي باش نخرج ليه الفولتاج خاصني نقسم 5 فولت ديفيزي باغ 2، دونك 5 ديفيزي باغ 2 صافي 2.5 فولت. كيف قلنا الاردوينو عاوتاني ما كتفهمش الفولتاج، خاصني ندخل ليها شي رقم بينير، شيفر بينير. الوغ باش ندخل لها شيفر بينير خاصني نسد 255 ديفيزي باغ 2 باش تعطيني 128. الوغ الا عطيت 128 الموتور غادي يخدم ليا نص ديال لا فيتاس ديالو. دونك هادو هما لي بي دبليو في ام. من بعد نفهموا شنو هما لي زونطري انالوجيك باش نفهموا اكثر. دوزو دابا نفهموا شنو كيكون في الفويد سيت اب وشنو كيكون في الفويد لوب. قلنا ديجا الفويد سيت اب هي لا فونكسيون دينيسياليزاسيون، هي اللي كنينيسياليزيو فيها، وهي كنقولوا فيها مثلا هذا سورتي هذا اونطري. قلنا عندنا 13 بين، 13 بين فيهم سورتي اونطري نيميريك ولا ديجيتال، وفيهم 6 ديال لي بي دبليو في ام. يعني هذاك شي بين في هذوك لي بين يقدر يلعب ليا لو رول ديال اونطري و سورتي نيميريك. الوغ الاردوينو خاصني نقول ليها واش درت فيه، حيت نقدر نخدمو سورتي بين واحد، نقدر نخدمو سورتي نقدر نخدمو اونطري. الوغ الاردوينو خاصني نقول لها واش هذاك البين واش اونطري ولا سورتي، حسب انا اشنو برونشيت فيه. دونك نعطيو مثال. سيبوزون انا بغيت نقول بلي راه البين 3، البين 3 بغيت نقولها راه سورتي، دونك كندير هاد لا ميثود هادي حرفيا كنديرو بين مود، يعني بين مود بين قوسين، وهاد لي كولور راهم حاطينهم سبونطاني، راه كيكون الا كتبتي كلمه صحيحه كتكتب لك هاد لي كولور هاد. يعني الا كان عندك شي خطا في الكتابه ولا في ليكريتور ديال الكود ما كيتلونش بحال هكا. دونك البين مود كتلون بلورانج واوتبوت كتلون بالشيبي. بون قلنا بين مود 3، يعني لو بين 3 اوتبوت، يعني غيكون في البين 3 غادي يكون فيها سورتي سوا ليد سوا موتور سوا بومب، دونك على حساب انا شنو داير في داك السورتي. ولا كنقول مثلا بين مود البين 2 راه انبوت، دونك نقول بين مود لو بين 2 راه انبوت. دونك عندك انيسياليزاسيون ديكلاري شكون هما لي زونطري وشنو هما لي سورتي. من بعد غادي نشوفوا السيريال بيغان، غنشوفوا شي حوايج ولكن دقه دقه باش ما نحرقوش المراحل. ندوزو الفويد لوب. الفويد لوب قلنا هي فونكسيون ديكزيكسيون، هي اللي كنديرو فيها لي كونديسيون، هي اللي كنديرو فيها لي شوا لي بوك لي تو. ديجيتال رايت قلنا الديجيتال هما نيميريك، دونك هذا خاصنا نفهمو راه غيخدم ليا هاد السورتي هادي غتخدم ليا بواحد الفاصون نيميريك، يعني يا غيخدم يا ما غاديش يخدم. الديجيتال رايت هي خرج ليا في البين 3 هاي، يعني ديجا قلنا في البين 3 قلنا هاي هي 5 فولت، دونك يخرج ليا في البين 3 غيعطيها 5 فولت. نجيو من بعد غنكتبو ديلي ميل. ديلي هو لو طون، ميل الاردوينو ولا الكود ديال الاردوينو كيعرف الميلي سكوند، ولا دونك كتبت ليه شي شيفر وسط لي بارونتيز ديال ديلي، دونك يحسب لي هذيك لا فالور اللي عطيتو غيحسب لي بميلي سكوند. ميلي سكوند هي 1 سكوند، دونك يخدم لي داك الموتور بوندون 1 سكوند. ابري غنقول ليه ديجيتال رايت 3 لو بين 3 لاو، يعني ديجا لاو قلنا هي 0 فولت، يعني سوا درنا هاي نديرو ترو ولا نديرو لاو نديرو فولس لا ميم شوز. بين 3 غادي يخرج ليا هاي يعني لاو عفوا يعني 0 فولت، يعني غادي يطفى ديلي ميل.
غي يخدم ان سكوند ويطفى ان سكوند، يخدم ان سكوند ويطفى ان سكوند. فويد لوب هي واحد البوكل، الوغ هاد لوبيراسيون كتبقى تتعاود حتى دونك الكود كيكون هاد الشكل هذا. هذا هو الكود. لاحظنا راه الفويد سيتاب بين مود لي كولور راه هما اللي قلنا لكم. هنا كاينه ترو و فولز في ديجيتال رايت. ترو و فولز، ترو قلنا راه هي هاي وفولز قلنا هي لو. بون لا فيديو غيسالي هنا. كيف كنقول دائما الناس اللي عندها شي مشاكل في الكود ولا في البروغرام ولا في السيميلاسيون يعني بغير يخلوا لي ميساج سوا في كومونتير في لاشين يوتيوب ولا ميساج في لاباج انا في الخدمه. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نتيليشارجيو ونانستاليو ونديرو شي سيميلاسيون في لوجيسيال ايزيس ان شاء الله.